صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم كلك مهانم أمباري مابتم أملا تارور سنجي كوري الشيخ نايهم قطبنا غوصنا الشيخ سكندر ولي الله قدس الله سره العزيز அன்னவர்கள் மற்றும் அவருடைய மனைவி மகன் ஆகிய இந்த மூன்று பெரியார்களுடைய பேரிலும் ஜியாரத் நிகழ்வு இடம்பெறுகிறது தற்பொழுது பத்ர் மௌலித் ஓதப்படுகிறது அனைவரும் இணைந்து ஓதிக்கொள்ளுமாறு கேட்டுக்கொள்கிறோம் إلى حضرة النبي المصطفى والرسول المجدبى والحبيب المقتفى سيدنا حبيبنا شفيعنا مولانا محمد المرتضى صلى بارك عليه صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح شيخنا قطب النقطة فرد الأحباب بيران أبي دستقي شيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز ثم إلى روح سيدنا وشيخنا قطب المجيد فرد الوحيد شاه الحميد عبد القادر ناهوري الماني كبوري قدس الله سره العزيز ثم إلى روح سيدنا وشيخنا أبي اللباس بلياء بن ملكان خلر عليه الصلاة والسلام ثم إلى روحي سيدنا وشيخنا وأستاذنا سيد حلاج المنصوري قدس الله سره العزيز اللهم خاصة إلى روحي سيدنا وشيخنا قطبنا صاحب هذا المقام الأجل الشيخ سكندر ولي الله قدس الله سره العزيز ثم إلى روح زوجته الكريمة وابنه الكريم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالك ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما ينصرك الله نصرا عزيزا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين يا شفيع المذنبين اللهم صل وسلم وبارك عليه الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم عليه الحمد لله الرحمن الرحيم الذي أنعم علينا بالإيمان وهدانا إلى الملة الحنيفية وأنهلنا من حمية قوله تعالى ولقد كرمنا بني آدم كؤوسات سنية وعلنا من أقداح قصوص قوله كنتم خير أمة أخرجت للناس صائغة هنية وشرفنا بحبيبه وصفيه نجيه المصطفى من الجبلة البشرية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبارك عليه المبعوث بالدين
الدين الحق المؤيد بالآيات الباهرات العليا. فسبحان من شيد أركان دينه بالنبي وأصحاب الذين وصفهم بقوله تعالى محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود إلى آخر الآية. وفضل من أصحابه المجاهدين وذلك قوله تعالى وفضل الله المجاهدين القائدين أجرا عظيما درجات منه مغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. وفضل منهم الشهداء البدريين الذين بذلوا لله وللرسول نفوسهم الزكية وشرفهم وجعل في قراءة أسمائه وتوصل بهم فضائل جلية رضي الله عنهم ونفعنا بهم بالدارين ببركتهم العليا. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أهل بدر رضي الله والشهداء رضي الله أهل بدر رضي الله والشهداء رضي الله أهل بدر رضي الله والشهداء صلى الله على محمد يا ربي صلى وسلم صلاة وتسليم تحية على المصطفى والآل بكل أمة على الحمد للرحمن بار البرية على ما هدانا ملة خير ملة وكرمنا فضلا علينا بأحمد نبي الهدى رضا ورضية رسول دع الكفار للحق فالأولى وفهدد والفوز نالوا بجملة ومن منعوا منه فأردوا وأهلكوا بأنواع تعذيب وصنا في نقمته وأيده بالمعجزات وبالعلا هم شيدوا دين الإله بنصرتي وجادوا بأموال وباء نفوسهم لدين الهدى في كل موطن غزوة أشد على الكفار رحماء بينهم فضائلهم طالوا على كل رتبة وفضل منهم أهل حرب وصفتي فهم بين أنصار وصحاب هجرتي وشرف منهم أهل بدر إلى هنا بأنواع آلاء وعلى مزيتي. وفي مدههم جاء الكتاب وسنة كفاهم أولى نص الكتاب وسنة عليهم للعاء والهنى وأتيتي وأوفى هدياتي وأزكى تهيتي وصلى على الهادي وآله وصحبه صلاة مع تسليم رب البرية صلاة وتسليم وأزكى تهيتي على المصطفى والآل في كل أمة رضي الله عن أهل بدر رضي الله عن شهداء صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا صل وسلم دائما أبدا على نبي ثم عم صحبة والعترا رضا وراب أسادتنا الكبار ما شهد أرض بدر الدار لترى جد فلل ويحصن ومكرمة همشيد ملة المختار من ملارا ثم صدين الهدى بدر ملتنا يا حب قوم حق ما له نظرا شجع قلبي بحرب ومعركة فهدحت فينا الكفار والأمراء دانت لديهم رقاب الكفر ويتربت بصلاة منهم الأبطال والبصرى وصلوا لينا وصل بدر وصلوا هذا أعتذر به والهدم كيف
جبال وملك الدر في همة بالصدى تكبر كرم به فدية دمت فضائله وعمعه لهم للخلق دون ميرا فنسأل الله خلق الأنام به والسيد المصطفى أن يقضي الفترة وأن ينجي من كل البلاء ومن الآفات في دينه والدنيا ومن سقرى ثم الصلاة على هذا النبي وآله والصحابة ما بدر السماء سار مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله أهل بدر رضي الله عن شهداء صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم من به حل الرضا ومن بها من أكد قل نادي يا مستنجد يا أهل بدر شهداء يا من به كرب وغم وجل خطب مدلهم كل جاء وقتاء يا أهل بدر شهداء يا من به مر البلاء ولقد قلب واجلا والمصر أمهر بلا يا أهل بدر شهداء بجاهك كم فرج وكم فتحت تاج لقرب وهرج يا أهل بدر شهداء يا ربنا تيمنا وادفع بلايا والعنا وفرجنا بالهنا بأهل بدر شهداء يا ربنا أن نصرف كل الردايا والمهن وارفع ملامة الزب بأهل بدر شهداء لنك حق الراغب وقد أتينا طالبي لا تطردن خائب بأهل بدر شهداء وأنت رب أعلم وأنت بر أكرم فارحم لنا يا أرحم بأهل بدر شهداء لا إله سرمدا على النبي أحمد وآله نجم الهدى وأهل بدر شهداء رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهداء صلى الله على محمد يا رب صل وسلم هدي صلاة مع سلام سرمدي للمصطفى هدي شفيع محمد نفغة رب عرش حق تقدر في موضع أسماء بدر تذكر وكذا وطه كم من خوارق عادات وعجائب من عند ذكرهم تجيء وتصدر ولهم جمالات العلا وكرمات ومناقب الله لا لا تعذر يا ذكر أسمائه وثنائه فاصدم بخيرات ونعم تغزر حاضرون توسلوا وتشفعوا بعلائهم بكل شيء يغفر يا رب يا رحمننا نتوسل بالمصطفى وبجاهه نستنصر انزل نشكر نعمتنا ننتهى فللنا لينا عند ربنا كبر وبذل وزد ما وافقنا على عمل ولا تشاهد
والبغير لك تهجر فجميع ضلرة وملمة وعن جميع مقاصد تستهلر. صلى الله على النبي وعليه ما دام الريح وبدر يظهر رضي الله عنه لبدر رضي الله عن شهداء. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. صلاة الله على الهادي النبي شفيع الخلق في اليوم الرزي نسيم تحية المولى العلي على أصحاب طه الأبطحي خصوصا أهل بدر مع كرام خيار ذا الفضل الجلي مل أبرار أعلام هدى نفوسهم فدوها للنبي فسبحان الإله وقد براهم وأولاهم ذر المجد السمي أبو عزا وفضلا والكمالا بصحبة خاتم الرسل البهي وزول الله غزوات وعلو ببدر كلمة الله العلي صراط شهداء أهل بير علاة أهل إكرام خفي وكان فرج يجيء إذا توصل بهم الفتح في حال السنية بهم نرجع الإله لكشف ضر ونيل مطالب القلب الشجي صلاة الله دائمة تفوه على طه النبي الهاشمي وآل وصحابة ما تواصل بأهل البدر ذو خوف بلي رضي الله عنه لبدر رضي الله عن شهداء صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم وعلى صلوات وتسليم على رسول الله وعترته صباح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته فقى الرسول فضلا وعلا أهدى سبلا لدلالته كاز الكرم مولى النعم هاد الأمم لشريعته نسبي على الحسب كل العرب في خدمته سأت الشجر نطق الهجر شق القمر بإشارته جبريل أتى ليلة إسراء والرب دعا لحضرته نال الشرف والله أفا أما سلف من أمته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته فمحمدنا
محمدنا هو سيدنا فضلنا لإجابته محمدنا هو سيدنا فضلنا لإجابته وعليه صلاة الله على وعلى بدريته يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله صلوا على من صلى عليه الله والملائكة اللهم صل وسلم وبارك عليه. وذكر الشيخ الداراني رحمه الله أنه سمي من شأن الحديث أن الدعاء مستجاب من ذكر أسماء أهل بدر لي الله تعالى وقال مجرب رحمه الله وقال غيره إن كثير من الأولياء لم تحصل له الولاية إلا بقراءة أسماء والتوصل بهم. فنسأل الله سبحانه وتعالى بنبينا وسيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه سيدنا أبي بكر رضي الله تعالى عنه عمر رضي الله تعالى عنه عثمان رضي الله تعالى عنه علي رضي الله تعالى عنه طلحة رضي الله تعالى عنه زبير رضي الله عنه سيدنا عبد الرحمن رضي الله عنه سيدنا سعد رضي الله عنه سيدنا سعيد رضي الله عنه سيدنا أبي عبيد رضي الله عنه سيدنا الأخنر رضي الله عنه سيدنا الأرقى رضي الله عنه سيدنا عنسة رضي الله عنه سيدنا رضي الله عنه سيدنا عني رضي الله عنه سيدنا إياه رضي الله عنه سيدنا أنا رضي الله عنه سيدنا أبي رضي الله عنه سيدنا سعد رضي الله عنه سيدنا عوف رضي الله عنه سيدنا بلال رضي الله عنه سيدنا بجيد رضي الله عنه سيدنا بحار رضي الله عنه سيدنا بسبسة رضي الله عنه سيدنا البراء رضي الله عنه سيدنا بشير رضي الله عنه سيدنا بشر رضي الله عنه سيدنا تميم رضي الله عنه سيدنا تميم رضي الله عنه سيدنا تميم رضي الله عنه سيدنا صقر رضي الله عنه سيدنا صالح رضي الله عنه سيدنا ثابت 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 رضي الله عنه سيدنا صالح رضي الله عنه سيدنا صالح رضي الله عنه سيدنا جابر رضي الله عنه سيدنا جابر رضي الله عنه سيدنا جبير رضي الله عنه سيدنا جابر رضي الله عنه سيدنا جبير رضي الله عنه سيدنا جابر رضي الله عنه سيدنا جبار رضي الله عنه سيدنا حمزه رضي الله عنه سيدنا حاطب رضي الله عنه سيدنا حاطب رضي الله عنه سيدنا الحسين رضي الله عنه سيدنا الحارث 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 رضي الله عنه سيدنا حري رضي الله عنه سيدنا حباب رضي الله عنه سيدنا حبيب رضي الله عنه سيدنا حباب رضي الله عنه سيدنا حرام رضي الله عنه سيدنا حمزة رضي الله عنه رضي الله تعالى عنهم رضاه والعطايا ورحمته ونعمه وآله من الحق تصرف. اللهم صل وسلم وبارك عليه وبسيدنا خالد رضي الله وبسيدنا خباب وسيدنا خباب وسيدنا خنيد وسيدنا خسيب وسيدنا خولي وسيدنا خواد وسيدنا خداش وسيدنا خراش وسيدنا خارج وسيدنا خلاد وسيدنا خلاد وسيدنا خلاد وسيدنا خلاد وسيدنا خالد وسيدنا خليل وسيدنا خليفة وسيدنا خبيب وسيدنا ذي الشمالين وسيدنا الذكوان وسيدنا الربيعة وسيدنا الربعي وسيدنا رفاعة وبسيدنا رافع وبسيدنا رافع وبسيدنا رافع وبسيدنا رافع وبسيدنا رافع وبسيدنا رفاعة وبسيدنا رفاعة وبسيدنا رفاعة وبسيدنا راشد وبسيدنا الربيع وبسيدنا رحيلة وبسيدنا زيد وبسيدنا زيد وبسيدنا زيد وبسيدنا زياد وبسيدنا زياد وبسيدنا زياد وبسيدنا زيد وبسيدنا زيد وبسيدنا زيد وبسيدنا الصائب وبسيدنا سالم وبسيدنا صبرا
وبسيدنا سنان وبسيدنا سهيل وبسيدنا سويبت وبسيدنا سعد وبسيدنا سعد وبسيدنا سعد وبسيدنا سعد وبسيدنا سعد وبسيدنا سعد وبسيدنا سمات وبسيدنا سفيان وبسيدنا سلمى وبسيدنا سلمى وبسيدنا سلمى وبسيدنا سالم وبسيدنا سهل وبسيدنا سهل وبسيدنا سهل وبسيدنا سهيل وبسيدنا سعد وبسيدنا سعد وبسيدنا سعد وبسيدنا سعد وبسيدنا سعد وبسيدنا سمات وبسيدنا سفيان وبسيدنا سراقة وبسيدنا سراقة وبسيدنا سليب وبسيدنا سليب وبسيدنا سليب وبسيدنا سليب وبسيدنا سليب وبسيدنا سلاد وبسيدنا سواد وبسيدنا سواد وبسيدنا شجاع وبسيدنا شماس وبسيدنا شريك وبسيدنا صفوان وبسيدنا صهيب وبسيدنا صبيح وبسيدنا سيفي وبسيدنا الضحاك وبسيدنا الضحاك وبسيدنا الأمراء وبسيدنا طليب وبسيدنا الطفيل وبسيدنا الطفيل وبسيدنا الطفيل رضي الله تعالى عنهم صنع والهنا وعزة ونار وعلى وارض عنا اللهم برحمتك يا ارحم الراحمين وبسيدنا عاقل وسيدنا الله عبيدة رضي الله عنه رضي الله عنه رضي الله عنه عبد الله رضي الله عنه رضي الله عنه عبد الله رضي الله عنه سيدنا رضي الله عنه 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 سيدنا عياض رضي الله عنه سيدنا عبد الله عنه رضي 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 الله عنه سيدنا رضي الله عنه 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 سيدنا رضي الله عنه سيدنا الله عنه سيدنا عبيد رضي الله عنه سيدنا الله عنه رضي الله عنه سيدنا عبد الرحمن سيدنا عبد الله سيدنا عبد الله سيدنا عبد الله سيدنا عبد الله رضي الله عنه رضي الله عنه سيدنا عاصم رضي الله عنه سيدنا عاصم سيدنا عاصم وسيدنا عوف وسيدنا عمير سيدنا عمير سيدنا عمير سيدنا عمير سيدنا عبيد سيدنا عبد ربي سيدنا عبد الله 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 سيدنا أصيمة سيدنا عصمة سيدنا عبسة سيدنا عباد سيدنا عبادة سيدنا عبد الله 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 سيدنا عثمان سيدنا عثمان سيدنا عقبة سيدنا عقبة سيدنا عقبة سيدنا عقبة سيدنا عدي سيدنا عطية رضي الله عنه عليهم سرارا والفخر وتحفة وجود ويسار تزيد وترفع اللهم صل وسلم وبارك عليه وبسيدنا غنى وبسيدنا الفاكهة وبسيدنا فروة وبسيدنا قدامة وبسيدنا قتادة وبسيدنا قطبة وبسيدنا قيس وبسيدنا قيس وبسيدنا قيس وبسيدنا كعب وبسيدنا كعب وبسيدنا لبدا وبسيدنا مهجة وبسيدنا مالك وبسيدنا مالك وبسيدنا مدلات وبسيدنا مصعب وبسيدنا معمر وبسيدنا مرزد وبسيدنا المقداد وبسيدنا مصطح وبسيدنا مسعود وبسيدنا مهرز وبسيدنا معتب وبسيدنا معد وبسيدنا مبشر وبسيدنا محمد وبسيدنا المنذر وبسيدنا المنذر وبسيدنا مالك وبسيدنا مالك وبسيدنا معلن وبسيدنا مؤدب وبسيدنا مؤدب وبسيدنا مسعود وبسيدنا معبد وبسيدنا معبد وبسيدنا معاد وبسيدنا معاد وبسيدنا معاد وبسيدنا معاد وبسيدنا معاد وبسيدنا مالك وبسيدنا مالك وبسيدنا مالك وبسيدنا مسعود وبسيدنا مسعود وبسيدنا مسعود
سيدنا مسعود وسيدنا المجذب وسيدنا معبد وسيدنا معبد وسيدنا معقل وسيدنا المنذر وسيدنا محرز وسيدنا مليل وسيدنا النضر وسيدنا النعمان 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 وسيدنا النعيمان وسيدنا النوفل رضي الله تعالى عنه عليهم تحيات وفوز ومنة وفضل ويا كرامة تهفى وتستعى اللهم اهم برحمتك يا ارحم الراحمين وبسيدنا واقد رضي الله عنه وهب رضي الله عنه وهب رضي الله عنه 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 سيدنا يزيد رضي الله عنه سيدنا يزيد رضي الله عنه سيدنا يزيد رضي الله عنه ابي سنان رضي الله عنه ابي عقيل رضي الله عنه الهيثم رضي الله عنه ابي مليل رضي الله عنه ابي لبان رضي الله عنه ابي حنا رضي الله عنه ابي حنا رضي الله عنه ابي ضياء رضي الله عنه ابي شيخ رضي الله عنه ابي دجانه رضي الله عنه ابي طلحه رضي الله عنه ابي العوار رضي الله عنه ابي الهيوم رضي الله عنه ابي حبيب رضي الله عنه ابي قيس رضي الله عنه ابي خلاد رضي الله عنه ابي خالد رضي الله عنه ابي صهيب رضي الله عنه ابي خزيمه رضي الله عنه ابي قتاده رضي الله عنه ابي داود رضي الله عنه ابي صليب رضي الله عنه ابي صليب رضي الله عنه ابي حسن رضي الله عنه ابي اليسر رضي الله عنه ابي حسن رضي الله عنه ابي اليسر رضي الله عنه ابي مسعود رضي الله عنه رضي الله عنه عليه السلام والهدايا وبهجته الى امدى ما الشمس تجري وتطلع وبسائر الصحابه اجمعين امين الله تعالى أنت حفظنا من جميع البلايا والشرور آمين تورثنا بقضاء حاجاتنا الفرح والسرور آمين تجعلنا من عبادك الصالحين يوم القضاء والنشور آمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين الله ذكره ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون صلاة الله سلام الله على المكة رسول الله صلاة الله سلام الله على المدني حبيب الله تواصلنا ببسم الله وبها أهل البدر يا الله إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة وبهم وبغمة بأهل البدر يا الله إلهي جميع أذية وسر بكائد العدا والطب بأهل البدر يا الله إله وكل بلية ووبا بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله فقامه يتيح الصلاة وقامه لا تفصلت وكمن نعمتي وصلت بأهل البدر يا الله لقد لقت على القلب جميع الأرى لما رجب فأهل
جل أقل لم يصاب بأهل البدر يا الله أتينا طالب الرفد وجل الخير وصد فواسم حتى العيد بأهل البدر يا الله فلا تردد مع الخيبة بل اجعل لا على طيبة يا ذا العز والخيبة بأهل البدر يا الله ويا تردد فمنعت لنيل جميع حاجاتي أيا جا للملمات الله وصل على النبي البري بلا أد ولا حسر وعلى سادة غر وأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على المكي رسول الله صلاة الله سلام الله على المدني حبيب الله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. آمين. وعفو عنا يا كريم يا رحيم يا مطلوب يا مقصود يا موجود يا ذا الجلال والإكرام. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وعافية الأبدان وشفائها. آمين. ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه بارك وسلم عليه. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. محمد صلاة تنجينا من بها من جميع الأهوال والبليات. آمين. وتسلمنا بها من جميع الأسقام والآفات. آمين. وتطهرنا بها من جميع السيئات. آمين. وتغفر لنا بجميع الخطيئات. آمين. وتقضي لنا جميع الحاجات. آمين. وترفعنا بها عندك على الدرجة. آمين. وتبلغنا بها أقصى الغاية. آمين. جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين. اللهم إنا نتوسل إليك باسمك العظيم. آمين. جاه نبيك الكريم. آمين. بشهداء البدري. آمين. وصائر الصحابة أجمعين. آمين. أن تكفر الذنوب. آمين. وتستر العيوب. آمين. وتحسن الأخلاق. آمين. وتصف وتوصي الأرزاق. آمين. وتشفي الأسقام. آمين. وتعافي الآلاء. آمين. وأن تدفع عنا وأن أهل بلدنا وبيتنا هذا. آمين. من ناقع. آمين. البلاء القامع. آمين. والوباء القاطع. آمين. إنك مجيب سامع. آمين. اللهم نبر بالعلم قلوبنا. آمين. واستعمل بطاعتك أبداننا. آمين. وخلص من الفتن أسرارنا. آمين. وشغل بالاعتبار أفكارنا. آمين. اللهم اغفر لنا ما سلف من ذنوبنا. آمين. وعصمنا فيما بقي من أعمارنا. آمين. اللهم لا تؤاخذنا بسوء أفعالنا. آمين. ولا تهلكنا بخطايا. آمين. اللهم إنا نسألك أن تعيذنا من عذاب القبر. آمين. وتؤمننا من الفزع الأكبر. آمين. وتنجينا من دار البابار. آمين. وتسكننا الفردوس من دار القرار. آمين. حق سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك. آمين. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. آمين. والحمد لله رب العالمين. إلهي تمم منكبة الكرام أهل البدر أصحاب القوام إلهي غفر لنا كل الخطايا بأهل البدر أغواص الأنام إله رحم ووسع رزقنا في حلال وقضي كل المرام
جامي إلهي بيدنا عن جحيمي وادخلنا إلى دار سلامي إلهي سلمنا من بلاي ومن كرب وذيك وازدحام إلهي أنجي من نفس وشيك وخلق ودنا دار الملام إلهي أغننا أما سواك من الأغيار فاجنب عن حرام إلهي صلي سلم لطه شفع الخلق في يوم القيام إلهي واشمل آل وصحب وأهل البدر أصحاب اهتمام إلهي رلي عن كل قرى وسمع إلينا المدح المدام إلهي ختمنا حسن بخير لك الحمد المطيب بالدوام يا الله يا رحمن ارحم المسلمين ورضيا عن ذوي بدر المحسن صل سلم على خاتم المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا رحمن ارحم المسلمين ورضيا عن ذوي بدر المحسن صل سلم على خاتم المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا الله ارحم المؤمنين صلى الله ربنا على نور العالمين أحمد المصطفى نبي سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم تسليما كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين. Thank you.
Yeah.
سبحان ربك رب العزة
العزت عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي